شيبة اسم علم مذكر عربي قديم، وهو الشعرة الشائبة أو الشيبة الواحدة، وهو مصدر الفعل شاب يشيب أي بيض شعره. وشيبة بن ربيعة من أسوأ المشركين نحو محمد صلى الله عليه وسلم. وهذا المعنى موجود بالكامل في وصف الفيديو في الأسفل، كما يمكنكم الاشتراك في صفحتي الفيسبوك والإنستغرام لقناة تصميم الأسماء، وهي موجودة في الوصف أيضاً.